شفتوا امبارح الحمد لله توصلنا بزاف المساعدات والاشياء من الشركات. دابا وصلوا لنا بزاف الحقائب. دابا الناس اللي ضاعوا لهم الديور ديالهم، ما عندهمش كي ياخذوا الحوايج ديالهم، وصلنا بزاف ديال الخيمات، بزاف ديال الخيمات. دابا عندنا كلشي في ال dépôt. عندنا المساعدات للاطفال الصغارين، الادوات ديالهم، الالعاب، الاشياء، الملابس، les couches د الاطفال الصغار. كيف هنا عندنا بزاف ديال المئات المئات ديال الفوطات للدراري الصغارين. واهم حاجه، لان باش نديبانيو الناس اللي ساكنين على برا وكيخافوا يدخلوا الديور ديالهم، درنا لهم الخيمات ديال جوج د الناس باش يدخلوا فيهم. ودرنا عندي شي 500 ولا 600 وحده، كل مدينة نقدر نعطي لهم في كل مدينة ديالهم. وعندنا هنايا الحوايج الجدادين ديال الاطفال الصغارين، ديال البيبيات الاطفال الصغارين. وهادو الحقائب ديال الناس اللي بغاو يهزوا الامتعة ديالهم.